السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواتاتي إخواني، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة. هذه وصفة بغيت نعطيها للناس اللي ما كيقدروش على الثومة وزيت العود والخزامة وداكشي الآخر اللي كيصلح للكحبة. واخا ماشي مشكل، كاين واحد الوصفة زوينة ممكن نديروها وسهلة جدا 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 وآمنة إن شاء الله بإذن الله. غير الناس اللي عندهم السكرية ما يفرطوش فيها، ما يقووش منها بزاف، واللي يدير بالقياس يعرف اش كيدير مع السكرية ديالو. شناهي الوصفة؟ غادي تاخدو كيلو ونص ديال اللفت، تغسلوه مزيان، تحكوه واحد الغسلة بالملحة غليظة، تحكوه بها الغسلة الأولى، وعاود تغسلوه بالماء عادي 2 مرات ولا 3 باش تنشفوه من الماء، وتحكوه بحال غتحكو خيزو محكوك بالقشرة ديالو، متحيدوش ليه القشرة، خليو ليه القشرة. في التالي غادي تاخدو داك اللفت اللي حكيتو، عندنا كيلو ونص، غتضيفو ليه نص كيلو ديال العسل ديال الكاليبتوس فقط، ما ديروش شي عسل اخر. العسل ديال الكاليبتوس مزيان، وغالبا كيكون ديال البلاد ما يكونش جايب من برا، وهذاك العسل راه مزيان للصدر والكحبه. اذا هذه راه وصفه هائله بالنسبه للكحبه اللي حقرت عليه، راه مخيره وتغنيك على بزاف ديال الدوايات اخرين ان شاء الله باذن الله. والدار الكبار والصغار غتصاوب يسيروا، ولا غتصاوب خويا سيروا لراسك في الدار، امين ممتاز فعال جدا، فعال بزاف كاع، اللهم بارك. اذا اشنو قلنا؟ نص كيلو ديال العسل حر مزيان كاليبتوس، وغدير ليه كيلو ونص ديال اللفت محكوك، غادي تخلطو مع داكشي اللي حكيتي، العسل تخلطو معاه في شي سوبيره تيتخلط، وعاود ديرو في شي توب، ديرو في شي توب ديال الحياتي ولا شي توب ديال الكوزينه اللي كيتصفيو فيه، وديرو في شي صفايه ولا شي حاجه وتقلو، وخليه يهبط في داك السوبير. تقلو بشي حاجه من الفوق داك التوب باش يقطر داك الماء ديالو في داك السوبير، يبقى يقدر يبات حتى الصباح. الصباح غادي يولي عندك ان سيرو، هذاك السيرو هو اللي غديرو في شي قراعي مزيان ديال الزاج، وديرو في الثلاجه، تجبدو قبل ما يتشرب، ماشي سخون شويه، ما تخليش يبقى بارد. بغيتي دابا الحال بارد ما ديروش في الثلاجه، ما كاينش مشكل، يعني بلاش دابا الحال بارد اصلا. اذا اش قلنا؟ غادي تاخذ هذاك السيرو ديرو مورا الماكله بواحد نص ساعه، ولا قبل من الماكله بواحد نص ساعه على حسب، ولا في الفتره ديال الازمه ديال الكحبه اللي كتكون شاده على كريز دو تو، يشرب منه الانسان بحال السيرو الاخر، معلقه كبيره للناس الكبار، وجوج معالق ولا معلقه صغيره لي بيبي ولا الصغار على حسب لاج. هذا هو اللي كاين، اما على حسب اللي صغير بزاف راه ديرو معلقه صغيره، اللي شي شويه كبيبر ديرو معلقه كبيره ما عمرش بزاف، او 2 معالق صغار. ولا كان فايت 5 سنين ولا 5 سنين وفوق ديرو حتى معلقه كبيره. غير هو راه فيه العسل الحر، ما تعطيوش لي بيبي اللي عندهم قلب من عام. نحذركم عاوتاني، الناس اللي عندهم السكريه يحدوا مع العنب العسل الحر في الحلاوه، والوليدات الصغار اللي عندهم قل من عام ما كنعطيوهمش العسل الحر. في هذه الحاله انا على مضض، واخا انا ما كنبغيش نستعمل السكريات والسكر وداكشي سميتو، ولكن ممكن تاخذوا السكر الاسمر اللي كاليتي حاجه مزيانه، وديروه مع نفس الطريقه، تخلطوه مع اللفت محكوك وتقلوه وتخليوه حتى الصباح يقطر، وغادي يعطيكم ان سيرو. هذا بالنسبه اللي ما يبغي يديروا لي بيبي صغيورين، حيت البيبي صغيور ما تعطيش العسل الحر، ممنوع. عقلوا على هذه المساله مهمه جدا. وهذه راه وصفه امنه يبقى يتبع الانسان 3 4 الخطرات في النهار، ياخذ داك المعلقات ديالو اللي عنده 3 4 الخطرات في النهار ببركه، وراه كافيه ان شاء الله باش يجيب الله تيسير. وراه ما كتخليش الكحبه سبحان الله، وكتخوي داك الصدر وتحيد داك الشيء، وكتنشف داك الميكوس، وكتنشف داك المخاطين اللي كيكون. وراه ممتازه وامنه، وبصحتكم والشفاء ان شاء الله. السلام عليكم.